هلا خلص المصلين التراويح. عناصر قوات الاحتلال بالعشرات اقتحمت ساحات المصلى القبلي واطلقت قنابل الصوت. هذا يشوف كامل عم شيخ، يشوف كامل عم شيخ. هنشوف كامل خليكي كمان في داخل المصلى عم يطلقوا قنابل الصوت داخل مصلى القبلة. امطروا ساحات المسجد الاقصى بالصوت. ماشي بتقول كتون هجوم من عدة جهات. هناك الآن نية لإخراج كل المصلين. لا مشيخ يلا على البيت. العشرات من عناصر قوات الاحتلال اقتحمت ساحات المصلى القبلي وطلعت كل الموجودين واطلقت العشرات من قنابل الصوت. هذا الاقتحام بس بساحات مصلى القبلي، لكن هم مقتحمين كل المسجد الاقصى. قنابل وين ما كان، بساحات قبة الصخرة، بساحات المصلى القبلي.